السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في قناة ميس ديغان. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير احباباتي. انا راني بخير والحمد لله، ومع رمضان ان شاء الله يدخل علينا بصحة والهنا وقريب ان شاء الله ما بقالوش. اليوم جبت لكم ال recette تاع طوماطيش، comment on va نخدموا طوماطيش comme la conserve de boîte de conserve. انا جبت لكم un secret idéal pour faire vos tomates. انا شريت les tomates fraîches، غسلتهم bien sûr، دوك نقطعهم في القدرة تاعي. جبت نبداو بسم الله، نقطعو les tomates. Bon نقطعو الطوماطيش، بصح كاينه حاجة ما نزيدو لا ما لا ماء لا ملح لا سكر، كاين un secret. نقطعو الطوماطيش ومن بعد نوليكم. انا نقطعها comme l'usine, comme vous voyez, comme les boîtes de conserve là-bas, ما ينقوها ما والو، قطعوها directement comme ça. تقطعوها على 4 des murs، تشرو des murs، ça c'est un secret ما تندموش عليه، جربوها وردوا لي الخبر ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم ma vidéo. Pour celles qui veut mettez j'aime ou cliquez sur la cloche. ان شاء الله تعجبكم. قطعوها كامل كيما هاك، انا ما نزيد لا ملح لا سكر لا ماء. Après نديروها فوق النار. Après كيما نخدموها كامل نوريلكم كيفاش نديرو. هي déjà la tomate فيها الماء، طفلة الماء تاعها. نوصيكم غير تجربوها ما تندموش. كاين يقشروها بصح ce serait la même chose، parce que من بعد كي تتباخو كلش مع الماء نكملوا العملية تاعنا ان شاء الله، ونوري لكم يا البنات، surtout مع شهر رمضان نسحقوا الطوماطيش. هذه شطيحه، هذا طاجين، هذه حريره، الله الله، هذه شريبه حارة، ما نصبروش، يولو غير الافكار تاع الطيابات. Et voilà. Et le secret ان شاء الله هو هذا يا البنات، ما تندموش وجربوه. هذا betterave، حبه betterave ترموها لداخل، حبه betterave. هنا regardez، هنا je l'ai râpée. Si vous voulez la mettre comme ça, vous pouvez la mettre comme ça. انا حبيت نرابيها باش تسهل عليا الخدمة. Voilà دخلوها لداخل bien. هذا هو السر تاعي تاع la tomate concentrée، كيما اللي تشروها برا، c'est la même chose. نديرها فوق النار. Voilà شعل في الغاز، بسم الله. اني درتها فوق الغاز. سمحوا لي على ال dérangement, j'ai pas de porte dans la cuisine alors bon. نخلوها تقلى، تطلق الماها بغرضها، تطلق مليح الماها. Bon voilà. مع ال confinement هذا ولينا غير نخمو واش نطيبو واش نديرو واش ما. وان شاء الله يفوت هذا المرض، ان شاء الله يبعدوا علينا ويبعدوا على الامة كاملة اسلامية ان شاء الله يا رب العالمين، نولوا كامل كل بلدان يولي كيما كنا ونخرجوا كيما كنا. نطلبوا ربي ان شاء الله، طلبوا ما تحبسوش من الدعوات، ادعوا قد ما تدعوا ما يكفيش. كل جمعه واحد يطلب ربي كل يوم. نخلوها تتقلى تطلق الماء ان شاء الله، نولي لكم واحد شوية. كما راكم تشوفوا البنات هاي تتقلى. كما طيش كيفاش بدات تحمر الله شي شي شي. من بعد كيفاش تولي طلقت كاع الماء بلا ما درت الماء هذا كامل ماها، زدت لا ماء لا حتى حاجة. خليها تزيد، انا نغطيها ونخلوها من بعد صحة. نزيدو نروحو نشوفوها. شفتو البنات كل شوي خلطو ما تلصقش، à chaque fois خلطو وتزيدو تخلوها حسوها حتى تدبل كامل. شفتو نزيد نخليها شوية. ولينا هي شفتوها شربت شوية. دوكا ما ماشي غير دابا تواسي، معليش تخلوها les morceaux كيما هكا تشرب راهي طايبه. دوك نحبس لها normalement c'est bon. كي تشرب هكذا نخلوها تبرد، نخليها تبرد ومن بعد نولي لكم يا البنات. شفتوا كي ولات نطفي لها voilà voilà طفيت لها الضباب la vapeur. نخليها تبرد من بعد ان شاء الله. voilà مازالت سخونة شوية. تبان لكم voilà. دوك نجيب mixeur كيما هاك، un mixeur. انا عندي la marque Moulinex IH2. Voilà, moi il fait tout, il fait la viande, il fait tout, les soupes, il fait tout. Voilà, نبداو بسم الله نطحن. Voilà. شفتوا الطوماطيش هايلة. دوك نخليها هكذا، نخليها تبرد تماما، نخلوها تبرد ومن بعد نولي لكم يا باباتي. Voilà، ما نزيدش نتوشيها، نخليها تبرد مليح وان شاء الله ومن بعد نولي لكم يا البنات. Et voilà، دوكا ابردوا شوية كما راكم تشوفوا. دوك واش راح ندير، نلوش عندي صفايه باش نوريكم. Voilà، انا راني راح نصفيها، نجيب شوية. تصفوا هكذا les grains ما يبقاوش. ان شاء الله تكونوا فهمتوا ma vidéo. Et le betterave, c'est colorant naturel pour la tomate. ما يجي لا goût لا بنه في طوماطيش. طوماطيش جربوها. نوريكم زاد. نصفي كامل هذه طوماطيش. Ça prend un peu de temps، ما نطولش عليكم la vidéo. ان شاء الله حبيباتي دوك نولي لكم نكملها ونزيدو نكملو la suite تاع الفيديو. هنا راني كملت كامل la sauce ديالي، وهذا هو اللي خرج les grains. انا نعاود نفوت عليها bien puis كنت يبان لكم. Voilà، vous écrasez bien باش يخرج كاع les tomates، تخرج la sauce. Je vais passer deux fois comme ça et hop, c'est bon. Voilà. انا عندي un pot كيما هكذا، درت فيه شوية زيت من تحت، هذيك اللي فضلت لي ما نرموهاش، اللي صفيتها ما نرميهاش. Dans un pot هكذا نستعملوها، نحتاجوها شطيطحه شكشوكه. نغطوها بشوية زيت ولا ديروها شطيطحه حارة، شطيطحه حارة حارة فلفله ندير شوية زيت، نغطوها bien بالزيت. Voilà هادي وحده. Après la sauce ديالي voilà كيفاش جات البنات، شوفوا كيفاش جاتني la sauce، والله ما تندموا عليها كامل. شوفي الله الحمراء الحريره والشريبه وديك المرقه طحنتها كامل. جربوها وردوا لي الخبر. دوك نوريكم انا كيفاش ندير لها. Bon, sur un plateau les moules de silicone، ما كاش اللي ما يعرفهمش. انا خيرت موديل هذا. Voilà كبيرة بزاف، راح نجيب notre louche ونولي. راني وليت، راني صبت وحده هايلة صغيرة، هذه تاع يما عطيها لي. Voilà بسم الله، نديرو كيما هكذا، نديرو في congélateur يبردو، ونديروهم dans les sacs de congélation. Voilà هكذا نديرو لهم film alimentaire، toujours film alimentaire pour protéger من البرودة le frigo. Toujours من film alimentaire. Là voilà comme ceci, on protège, on protège. Bon, allez, je la mets comme ça dans le congélateur. من بعد نديرو dans des sacs. Planter ça comme ça. الحمد لله. Des sacs. Voilà. Allez, petite. La grande. وتعمرو. انا عندي واحد في les sacs كيما هاك et les autres درتهم في les moules de silicone. نزيد ندير واحد، هاي عندي الله يبارك البنات. نكمل معاكم كامل هاك. انا نكملهم داخل les moules de silicone، je préfère. Après نوريهم لكم كيفاش on va les démouler ensemble. Ah, c'est trop celle-là, j'en ai mis trop. Pas déborder. Voilà. Oh, j'ai fait n'importe quoi. Voilà. Après, j'enlève encore un peu ici parce que ça déborde. D'abord, il faut mettre un plateau avant de mettre. Voilà, je termine toutes mes tomates dans des moules de silicone et je reviens vers vous. À tout à l'heure. راهم متكونجلات طوماطيش متكونجلات. حكموا un sac تاع congélation. On garde. Voilà, vous enlevez le film. شد شويه وقت هادي. Voilà. البنات كيفاش تجي. باردة. نديرها directement واش تسحقي تخرجي وتدي هكذا ما تلصقش بعضها. Économique. تبان لكم باردة. Des cœurs, des fleurs. حبة شي خير des fois نحصلهم تجيب même يكون عندكم طوماطيش concentrée. حلوة en cas où. حلوة en cas où تحتاجو تصيبوها. Voilà. Dans les silicones وهادو. Deux sacs de conserve. Voilà. Donc j'avais ça. Si j'en ai encore. ودرت وحده congélation، درتها directement هنا كي نجبد هادي، ça veut dire الا درتها frigidaire c'est bon، c'est نولي ندي بالمغرف. كتبت الطوماط. Voilà، نرجع وان شاء الله تستفيدوا البنات. طوماطيش avec un secret، جربوها وردوا لي الخبر البنات. ان شاء الله على prochaine vidéo ان شاء الله يا ربي. سلام البنات.